يلا حيهم، وش اخباركم يا شباب؟ طيبين. اليوم موضوعنا عن الحدث الجديد في ستانتن اللي هو ريس فور ستانتن. حدث رهيب صراحة في ستار سيتيزن. الجوائز فيه كثيرة جدا، أسلحة، دروع، بويات للطيارات. طبعا أهمها اللي هو الدرع الأخير ستراتا. طبعا لحد الآن ما عرفت الطريقة اللي أقدر أجيب منها الدرع هذا، لكن أول ما أعرف الطريقة راح أكتبها في التعليق حق الفيديو هذا. بكتب لك الطريقة اللي يطلع منها الدرع هذا. عشان تتنافس يا شباب تبغى لك سفينة شحن، وسفينة الشحن زي ما شفتوا في المقطع البداية أفضل شيء تاخذ السي 2. سي 2 أطلس، أوكي؟ لازم يكون معك أطلس، ولازم تكون معك سي 2. تقدر تاخذ الرافت عادي، بس الرافت ما راح تعطيك إمكانية إنك تشيل أكثر من عقد. بالسي 2 راح آخذ في كل طلعة عقد ميديوم وعقد لارج، أوكي؟ كذا تكون وصلت فوق 200 تقريبا 80. تسهل عليك الفترة وتسهل عليك النقل وتوصلها بسرعة. طبعا بتواجه مشاكل هناك يا شباب في الاوت بوست اللي بتاخذ منها الكارغو. المشكلة في الاليفيتر كذا احيانا ما يشتغل، احيانا يقبل عدد اقل، وذي حاول تشوف الطريقة اللي تمشي معك. انا اسرع طريقة عندي اروح احاول شيء بسيط ما اشتغل معي اكنسل واحفظ اسم الموقع ذا، عشان اي عقد جاي اكنسله على طول واخذ العقد اللي بعده. هذا اسرع طريقة جت معي. طبعا يا شباب غير السي 2 وغير الأطلس لازم يكون معك الماكس ليفت للاحتياط، أوكي؟ يكون معك الماكس ليفت للاحتياط. طبعا في طريقة لطلب إذن الهبوط يا شباب، وفي أحد شغال تحت على المهبط. لما يكون معك طبعا سفينة الرافت مو بالسي 2، لما يكون أو أي سفينة كبيرة، لا لما يكون معك سفينة الرافت أو سفينة، يعني تحتاج إنك تكون قدام الليفت حق البضايع ذا أو الليفت حق الشحن. تحدد على الشخص سفينة الشخص اللي موجود شغال تحت، وتضغط حرف الان كأنك بتفك اللاندنج جير عادي. بس هنا ما راح تنزل اللاندنج جير الين يوافق هو على الطلب يا شباب، اوكي؟ اذا وافق على الطلب على طول تنزل عندك اللاندنج جير. ما وافق او ما رد على الطلب حقك تقدر تلغي التحديد وتضغط الان على طول تنزل اللاندنج وتلبق مكان. طبعا تحدد على سفينة شخص يا شباب بحرف التي، وتلغي التحديد بأل تو تي، اوكي؟ هنا زي ما تشوفون يا شباب ميزة السي 2 والأطلس. اطلب الصناديق بس واجي في مكان كذا نص بين الليفت وبين السي 2، اوكي؟ يعني مكان في النص زي كذا، اعلق على حرف الزد والقط ضغطة واحدة بزر الماوس اليسار، بعدين اعلق على زر الماوس اليمين وافك الزر على طول يطلق. بس اهم شيء الصندوق اللي يكون داخل يكون لونه بالاحمر يا شباب، زي كذا. عارف كيف؟ تلقط ضغطة واحدة زر الماوس اليسار، تعلق على زر الماوس اليمين، الصندوق داخل السي 2 احمر، فك على طول يروح يا شباب، اوكي؟ هذه ميزة الاطلس يرسل لك هذه، وهذه ميزة السي 2 بعد فاتحة ثمها وتقبل، اوكي؟ فانت يصير تحميل الصناديق وذي عندك بشكل اسرع. طيب الحين وصلت الهنجر يا شباب ونزلت الحاويات كلها في الهنجر، اوكي؟ في مشكلة ممكن تواجهك، انا بشرحها لكم هنا. في مشكلة ممكن تواجهك في الهنجر اللي هي ما يقبل الإرسالية، ما راح يستقبلها. المشكلة هنا أتوقع أنها، طبعا أنا سويتها كذا مرة وزبطت معي. المشكلة أنه ما يقبل صندوق فوق صندوق، أوكي؟ ما يقبل الطلب اللي يكون داخل اللفت إنه يكون صندوق فوق صندوق. تقدر تصفها كلها على مستوى واحد زي ما تشوفون هنا وترسل الإرسالية عادي. الحين بوريكم.
الحين بلقط صندوق واحد هنا بس، وبخلي فوق الصناديق اللي موجودة هنا بس عشان أوريكم. هذه هي المشكلة. هذا هنا ثبته هنا، وبروح أسلم الطلب. الحين ما راح يقبل مني الطلب كذا. أوكي، فأرسل ما يقبل، يجيك الخطأ هذا يا شباب. أوكي، حل بس لا تخلي صندوق فوق صندوق، ارميها هذا الصندوق هنا ونسلم الشحنة عادي. شوف على طول يقبل الحين. أوكي، ونطلع اللفت ثاني مرة ونسلم الصناديق. الحدث هذا ممتاز يا شباب، وأنا أنصحكم تلعبونه طبعا. الجوائز كثيرة مربوطة بحسابك، ميزتها أنها مربوطة بحسابك، استحالة تخسرها. أهم شيء هناك في مواقع تحميل الكونتينرات سيفتي يا شباب. أي احتكاك أي صدمة بسفينة ثانية ترى جريمة بتسجل عليك. وهنا انتهى مقطعنا اليوم يا شباب، وانتهت المعلومات. باقي المقطع عن ألعاب الشباب من ميكروتك وهبالهم. اللي حاب يكمل يتفرج. مشاهدة ممتعة، تصبحون على خير وفي أمان الله.